مرحبا يا عشاق الطعام. اليوم سنخوض رحلة شهية مع الكشري المصري. أولاً لنقم بتجهيز العدس. اغسله جيداً واتركه يغلي على نار هادئة لمدة 30 دقيقة تقريباً. احتفظي بكوبين من ماء العدس وأضيفي رشة ملح. الآن حان وقت الأرز. شوحي الشعيرية في قليل من الزيت حتى يصبح لونها ذهبياً. أضيفي الأرز المصفى واتركيه يطهى لمدة 4 دقائق. أضيفي التوابل، المستكي والملح والفلفل. اسكبي ماء العدس واتركيه يغلي، ثم اتركيه على نار هادئة لمدة 10 دقائق. الآن سنقوم بتحضير صلصة الطماطم اللاذعة. سخني بعض الزيت وقومي بتشويح الثوم حتى تفوح رائحته، ثم أضيفي الخل ببطء. اتركيه يغلي، ثم امزجي الماء والطماطم والملح والفلفل والكمون ورقائق الفلفل الحار. اتركيه يغلي، ثم اتركيه على نار هادئة. أخيراً، لنقم بتقديم هذا الطبق الرائع. ضعي طبقة من المعكرونة والحمص في طبق. وزعي فوقها البصل المقلي المقرمش وكمية وفيرة من صلصة الطماطم. وها قد انتهينا، كشري مصري محضر منزلياً. استمتعوا بالطبخ جميعاً.